هنا عندي في القاعدة في التلات مخارج اللي هما ظاهرين قدامكم. تمام، في دول فيهم سالب وفيهم موجب. تمام، فبنركب الأحمر في الموجب والأسود في السالب زي ما هو هيظهر قدامكم دلوقتي، بس هو مش واضح ان هو سالب او موجب في القاعدة يعني، بس هو مكتوب في القاعدة نفسها. وبنقفل عليهم طبعا فيل كويس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم. فيديو النهاردة هيكون على الفاير ألارم أو إنذار الحريق. هيكون معاكم أنا محمد حسن من مودرن للأنظمة. ولو أول مرة بتتابعني ياريت تعمل اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد من فيديوهاتنا. ولو بتتابعني من على الفيسبوك ياريت تعمل لايك للصفحة ولايك للفيديو. النهاردة إن شاء الله هنركب مع بعض إنذار حريق أو فاير ألارم. وطبعا الموضوع استغرق معانا عدة أيام. أول حاجة اشتغلنا فيها اللي هي المواسير الحديد، طبعا داخل السقف زي ما هو واضح قدامكم دلوقتي. وبنركب اللوحة. احنا شغالين براند نوتيفاير. بنعلق حاليا اللوحة، وهنا بنعلق السموك ديتكتور أو حساسات الدخان. زي ما هو واضح قدامكم كل المخارج خارجة بمواسير حديد وبواطات برضو على كل مخرج، والسلك طبعا شغالين بسلك معتمد بط زي ما هو واضح قدامكم. وده نوع السلك والماتيريال بتاعه برضو. ودي السموك ديتكتور. وعندي تقريبا 2 هيت او 3 هيت في النوتيفاير. ودي المخارج اللي في الجبسون بورد، ودي المواسير. ده بعد انتهاء طبعا تركيب المواسير داخل السقف. ودي المخارج. وده تقفيل الشغل داخل السقف. وده المسار بتاعنا بتاع دار الحريق او الفاير الارم. وهنا هنبتدي نركب الحساسات. دي القواعد بتاعة الحساس. طيب أنا عندي هنا في تركيب الحساس ازاي. انا عندي كل فردة نازل منها خطين سلك. الخطين دول احمر واسود، موجب وسالب. طبعا كل قاعدة عندي بينزل عليها خطين، خط للقاعدة نفسها وخط للي بعدها اللي بتسلم بعدها، عشان الموضوع عندي توالي. فبنعمل ايه، بنجمع الاسود في الاسود والاحمر في الاحمر اللي هو سالب وموجب، وبنركبهم في القاعدة في قواعد مكتوب عليها السالب والموجب، فبنركب في السالب والموجب على طول. فهي دي الفكرة في تركيب القاعدة. وبنثبت القاعدة طبعا بفيشر زي ما هو واضح قدامكم كده.
هنا عندي في القاعدة في التلات مخارج اللي هما ظاهرين قدامكم، تمام، في دول فيهم سالب وفيهم موجب، تمام. فبنركب الأحمر في الموجب والأسود في السالب زي ما هو هيظهر قدامكم دلوقتي، بس هو مش واضح ان هو سالب او موجب في القاعدة يعني، بس هو مكتوب في القاعدة نفسها. وبنقفل عليهم طبعا فيل كويس. دي طبعا قاعدة تانية يعني. احنا بنحاول ان احنا نصور اكتر من قاعدة عشان بس يظهر لكم، وبعد كده بنركب الحساس نفسه في القاعدة، وبنركبه بنثبته كويس طبعا. تمام كده. ده اللص يحيى طبعا. وهنا معانا الحساسات. طبعا احنا كنا اتفقنا ان احنا شغالين ببراند نوتيفاير، ودي اللوحة قبل ما نثبتها او نركبها برا. طبعا ده براند محترم يعني معتمد. طيب وهنركب دلوقتي الحساسات، وهنركب الحساس بشكل مظبوط، ونتأكد ان هو اتقفل عليه مظبوط عشان ما يدينيش اي ايرور في اللوحة. طيب احنا كده هنا في اللحظات الأخيرة في تقفيل الشغل، فاضل بس عندنا الكاسر والسرينة، ودي طبعا اللوحة، وده طبعا المسارات كنا شفناها في بداية الفيديو. ده المسار اللي هيركب فيه الحساس بتاع دلوقتي. طبعا زي ما انتم شايفين المواسير الحديد ده الشغل بتاعنا اللي احنا هنركب فيه الحساسات بتاعتنا. ودي المخارج النهائية بتاعت الشبكة بتاعتي اللي هتنزل في اللوحة. ولسه في مواسير هتنزل من فوق على اللوحة على طول، طبعا مواسير هتبقى مواسير حديد. وهنا الفينيش طبعا بتاعنا بتاع تركيب الحساسات. كده يكون انتهينا من الفيديو بتاع النهاردة. اتمنى ان هو يكون فات حضراتكم، وياريت تعمل اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد من فيديوهاتنا. ولو بتتابعني من على الفيسبوك ياريت تعمل لايك للصفحة ولايك للفيديو. سلام عليكم. مودرن الأنظمة، مودرن سيستم.